بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير من أوحيت إليه. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل من صليت عليه. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أحب خلقك إليك. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أعظم رسلك قدرا لديك. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مركز وجودنا وقطب دائرتنا. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ذخيرتنا في دنيانا وآخرتنا. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا ما هو أهله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير من أوحيت إليه. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل من صليت عليه. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أحب خلقك إليك. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أعظم رسلك قدرا لديك. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مركز وجودنا وقطب دائرتنا. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
ذخيرتنا في دنيانا وآخرتنا. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا ما هو أهله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد خير من أوحيت إليه. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل من صليت عليه. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أحب خلقك إليك. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أعظم رسلك قدرا لديك. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مركز وجودنا وقطب دائرتنا. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ذخيرتنا في دنيانا وآخرتنا. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا ما هو أهله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.